السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات رانا عند محل تسنيم للاقمشه، درت لكم la carte تاعه في البداية تاع الفيديو، اللي ما تعرفش عنوان ولا on sait jamais درت لكم numéro téléphone تاعه. l'essentiel البنات، بالنسبة هذا المحل عنده كتان، راه عنده même كتان تاع جلاليب تاع المشطه ما شاء الله. هذه اخت معنا طلبت مني الكتان تليجا والبلايز. هنا رانا عند terminus تاع les bus تاع 101 34 ال11، هذه هي ولا محل تسنيم الاقمشة، هو en face terminus تاع les bus في فاليرو. هاولك ال pharmacie اللي كل مرة نصور لكم ونقول لكم en face هنايا باش تطلعوا للدرب، وهذه هي. هذا راه en face البنات terminus تاع les bus في فاليرو، هذه هي. يلا بسم الله. bon هذا تليجه. كاين ال imprimé وكاين ال simple. صح، هادو تحت ال simple. imprimé هادي دير 190، كاينه هادي دير 180، وهادي دير 140. هادي double large وهادي قصير. صح، القصيرة 140 نيشان. double large. double 180. هذاك تمدي العبر تاع متر ولا كيفاه؟ ماشي عارفه بالمتر. وهذه قلت لي 190. صح، نروحوا لهذه معليش. هذه قطيفة الهواء دير 160 متر. 160 متر. كاين هذه وكاين هذه اللي فيها. هذوك داير زوج مع بعض نيشان. كاين ال vert واه وال bleu، وكاين ال simple دير 120 متر. توريها لي هذاك تاع بلايز اخي. هذا كل واحد و prix تاعه ولا؟ هادو راهم promotion. هادي كانت دير 28 نحسبو فيها 16 بلوزة، وهادي راه دير 14. الله يخليك. بلوزة شحال فيها من متر ولا deux كاع هكا كاع بلايز؟ الا خاصك اكثر كاين بالمتر. واه تبيع بالمتر. ديك تاع كوريا هذه كانت دير 28 نحسبو فيها. هادي؟ باقي ربع حبات توالى نقصنا فيها. صح. هادو كاع même prix ولا كل واحد prix تاعه؟ هادي 14 وهادي ثاني je sais pas 14، هادي ثاني 14 كيفها. وهادي الله يخليك هذيك ما بقاتليش بصح معليش استنى 700. صح. وهذا الله يخليك هذا راه promotion، هذا كان دي 140 ميل نحسبو فيه 100000 المتر. 100000 المتر. بروكار هذا في الخفيف، يخدم سروال، يخدم جيبا، يخدم قفطان، كيما تبغي تخدمي به يخدم لك. وعندنا السلعة راهي داخله واحد 20 jours ولا تدخل كاع سلعه جديدة. لكن نعاود نضرب دوره عندكم ان شاء الله. ما كاش مشكل اختي. وهذا الله يخليك ثاني هذاك باقي لي غير ال vert تاعه هذاك شباب 140 140 ثاني بروكار شباب هذا top. وهذا الله يخليك هذاك يدي 70000. 70. هذاك كتان تاع الجلابه قلت لي كريب، هذا كريب تاع la Corée كوريا دي شابه. شحال الله يخليك؟ هذه دير 220 في المتر. 220 متر. هادو كاع فيها 21 top ما شاء الله. حاجة جديدة. شباب كتان même crêpe صح شباب. كريب صح كل واه كريب شباب. شفتو هذا شباب. هذيك دير 400 بلوزة 160 مليون. هذا شحال قلت لي؟ الله يخليك عاود. 220 متر ان شاء الله. وهنا البنات هادو تاع المشطه هادو. تاع مشطه، تاع مغرب، هذا في ال prix. كتان تاع الجلابه البنات تاع مشطه، قال لي تاع مغرب شباب. هذا كان يدي 650، نحسبو فيه 450 كوبا. هذا 450 كوبا. 2 متر 50 على 1 متر 60. d'accord. وهذا كيف كيف كاع اخي، كيف كيف ما شاء الله. هادي شحال الله يخليك؟ 120. هادي ثاني 120، 160 هادي. ال simple تاعها 220. شابه. هادي شحال ثاني؟ كيف كيف 120 ما شاء الله. هادو شحال يخليك؟ هادي في la soie، هادي دير 130 متر. 130 متر. وكاين تاني هاكا، كاين هاكا موسلين، هادي دير تاني 130. وا وكاين la soie، هادي la soie عندها la mousseline تاعها و la soie تاعها. هادي شحال؟ La soie دير 140 و la mousseline 130. 130 شابه. هادو كاع premier choix وجايين حرير. شابه. بديتي كواتي. couleur شابه. هذا شحال ال prix؟ هذيك جوهرة، هذيك دير 1,100,000 كوبون. 1,100,000 coupon. coupon فيه 3 متر 40. وكاين ال simple تاعها كيما هادو. هادي ال simple اللي بلا حجر تاعها دير 220 متر. 220. فيهم شحال من ال couleur هادي كاع جوهرة. واه نصورهم بشوية ولا دو les simples، دو simples هادو كاع من الناس simples. وكاينه هادي، هادو في ال motif الزوج، كاين ال simple تاعها وكاين الحجرة تاعها. هادو تاني même prix كيما قلت لك. في ال simple كيف كيف prix، والحجرة تاعها دير 900. 900. براده. هذاك براده imprimé. Imprimé هذا شباب. هذا شحال الله يخليك؟ هذا دار 45 متر. 45 متر. هذا يجي جلابه la robe كلشي. يجي جلابه. وهادو كاين هذا ثاني، هذا تاع في ال simple، هذا يخدم حجابات. هذا شحال الله يخليك؟ كيفاه 45 مليحة. كاين ثاني هذا الموديل. شوفوا البنات لا les couleurs شابين. شوفوا هذا ثاني واو ما شاء الله. هذا ثاني اخي، هذا شوية حامي كتان تاع هذاك شوية غليظ تاع الشتا، هذا يدير 70000 متر. 70. هذا وهذا. وهذا الله يخليك اخي. بالك ما تدقش منه. هادو les dentelles هادو بقاو لي حبات توابع. معليش. 130 متر. 130 شوية. هذا ثاني دونتيل البنات 130. شوفوا. هذا شحال المتر هذا؟ هذاك دار 45. تفضل. الخدمة كي تنخدم. هذا ثاني 130 اخي. هادو باقي لي حبات والو غادي تزيد تدخل السلعة ان شاء الله. ما شاء الله. نظن هادي عيات وكاع. هذه في الالاستيك. الاستيك وشتها. شحال هذه لا خالد؟ 45. 45 شابه. وهادو الله يخليك تا تاني الاستيك. هذه دار 50,000. 50 متر. هادو شي يديروا بيه؟ هذيك تاني يخدم les robes، يخدم بدعيات و les robes. 50 mille مليحة المتر. هذا في الموديل تاع القطيفه، كان كاين في البروكار وكمل، باقي لي في تاع القطيفه. شباب. ما شاء الله. هذا ما هضرناش عليه شباب. هذا شحال؟ هذاك جاكار دار 110. 110. لا ما هضرناش عليه شباب هذا. هذه يجي قفاطي يعني حاجة خفيفة. شباب هذا. ان شاء الله البنات يكون عجبكم فيديو وكملتوا معايا حتى الاخير ان شاء الله يا ربي. Bon البنات اللي مازال ما دير j'aime نفكرها نقولها ديري لنا j'aime، واللي ماش مشتركة في القناة نتمنى تشترك. وسامحوني البنات درت لكم غير هذا المحل داري كي نهود للدرب نديكم شحال من محل، الا كان تاع بلوزة ولا تاع les draps ولا نديكم زوج ولا ثلاثة ولا ثلاثة. شوفوا الهضرة راه عندي ثقيلة، اش نقول لكم اليوم راني عيانه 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 لحد درجه، اش نقول لكم. الحمد لله يا ربي. حبيباتي احبكم في الله، خليتكم لهنا والراحة. سلام.